جريمة الزنا. بصراحة أنا ما كنت أبي أتكلم عن هذا الموضوع أبداً، ولكن عندما بحثت في هذا الموضوع مع شباب الإعداد وجدت أرقام مخيفة وإحصائيات مرعبة عن انتشار الأمراض، عن كثرة عمليات الإجهاض في العالم، عن عزوف الشباب المسلمين عن الزواج. هذا اللي خلاني فعلاً أطرح هذا الموضوع في هذه الحلقة عن أهمية تشريع تحريم الزنا. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. عدم تشريع وعدم تقنين العلاقات بيؤدي لمشاكل قوية من النواحي الاجتماعية، النواحي النفسية. هل مسموح بين الجنسين الرجل والمرأة أن تكون بينهم علاقة خارج نطاق الزواج في الديانة المسيحية؟ Again, traditionally, the Christian Church has taught that relations between a man and a woman, sexual relations, should only take place within a marriage that has been recognised by the Church. That position has been more and more difficult to maintain. الله سبحانه وتعالى يقول في هذه الآية العظيمة: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. لاحظوا معي في هذه الآية أن الله سبحانه وتعالى لم يقل لا تقعوا في الزنا، بل قال لا تقربوا الزنا. أي أمر الله سبحانه وتعالى كان في عدم الاقتراب من أي سبب يؤدي إلى هذه الفاحشة. ثم قال إنه كان فاحشة وساء سبيلا. السبيل هو الطريق. أي شخص، أي مجتمع يمشي بهذا الطريق فإنه في سوء مستمر، والسوء هو اختلاط الأنساب، التفكك الأسري، ازدياد في عدد الجرائم. وهناك دراسة أثبتت هذا الكلام في بريطانيا أن 70% من الجرائم سببها أشخاص من بيوت غير شرعية. أوقات كثيرة البنات السوديات في سن 16-17 سنة بتحب إنها تسافر لوحدها عشان تحس باستقلاليتها. في الحالة ديت ممكن تقابل شاب من البلد ديت فبيسمعها كل الكلام الجميل اللي هي عايزة تسمعه، فبتحبه، فبيحصل نوع من أنواع العلاقة الجنسية، فممكن بيكون حمل، وفجأة تبص تلاقي العلاقة انتهت، فبترجع البنت لأهلها ومعاها طفل. بتكون مشكلة كبيرة لأسرتها لأن أبوها مش فاضي، أمها مش فاضية، ده إذا كانوا متزوجين، وإذا كانوا منفصلين فبتكون مشكلة أكبر، هتعيش مع مين ومين هيرعاها، فبتكون مشاكل غير يعني بلا حدود. هل يجرم القانون العلاقات الجنسية خارج عقد الزواج وإطار الزواج؟ Well, there's no restriction in Europe about having a relation when you are not married. You can have a relation without being married. You can have a relation also during the marriage with another person besides the husband or the wife. So there's no any restriction in the criminal law. And this again is quite a challenge today in the Western world. Western society does not respect, if you like, the kind of limitations that places on sexual appetite, and that is something that the Church is working with and seeking to pastor, to shepherd their young people in ways that enable them to honour the marriage relationship and sex within marriage as well. It is quite a challenge for the churches. انتشار جريمة الزنا من أسباب انتشار الأمراض النفسية والبدنية في المجتمعات. لذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم حذر من انتشار هذه الفاحشة، فقال: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم من قبل. ومن هذه الأمراض فيروس العصر الخطير وهو الإيدز. تخيلوا معاي 35 مليون شخص ماتوا بسبب هذا الفيروس، 36 مليون شخص الآن مصابين من هذا الفيروس الخطير، 14,000 شخص يصابون يوميا بسبب هذا الفيروس وهو الإيدز. وهذا التقرير من منظمة الصحة العالمية. ومن أهم أسباب هذا المرض وهذا الفيروس الزنا. أقول هذه الأرقام وهذه الإحصائيات حتى نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام اللي حمتنا من هذه الأمراض الخطيرة. حتى نتعرف أكثر عن هذا الفيروس الخطير،
التقينا مع إحدى المنظمات التركية التي تحارب هذا المرض وتساعد المصابين فيه. من وجهة نظرك ما هي أسباب انتشار هذا المرض بكثرة؟ Enfeksiyonun ilk raporlandığı yıldan bugüne kadar dünya üzerinde 70 milyona aşkın insan bu hastalıkla yaşadığını öğrendi. Ve şu anda da yaşayan 36-38 milyon insan var dünya üzerinde bu enfeksiyonla yaşayan. Türkiye'ye bakarsak Türkiye şu anda 16.644 kişiye sahip. Nasıl bulaştığına bakarsak dünya üzerindeki ve Türkiye'deki en yaygın bulaş yöntemi cinsel ilişki sırasında koruyucu materyallerin kullanılmaması nedeniyle bu bizim Türkiye'de de Arap coğrafyasında da Orta Doğu'da da Batı Avrupa'da, Doğu Avrupa'da da en sık gördüğümüz bulaş yöntemi. السويد مثلا من الدول تمنع الدعارة لكن بأسلوب خاص فريد من نوعه. هم يجرموا الرجل لا يجرموا المرأة. عندهم وهذا في طبعا نقاش في السويد، هل هذا هو الأسلوب الصحيح ولا يحتاج أسلوب آخر؟ هل هناك تزايد لأعداد المصابين بهذا المرض الخطير حول العالم؟ Ama şu anda Türkiye'nin başını çektiği bir bölge var. O da Doğu Avrupa ve Orta Doğu bölgesi. Son 5 yılda Türkiye'deki rakamlara baktığımızda enfeksiyon %452 gibi bir oranla artıyor. ومن مصائب جريمة الزنا انتشار عمليات الإجهاض في العالم بشكل ملفت، وعملية الإجهاض هي قتل الجنين قبل ولادته لأنه جاء بصفة غير شرعية. اسمع معي هذه الدراسة في أمريكا، أكثر من 1,200,000 عملية إجهاض سنويا، لذلك الله سبحانه وتعالى جعل الزنا من أكبر الكبائر. اسمع هذه الآية في سورة الفرقان، يقول الله سبحانه وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. جعل الله سبحانه وتعالى جريمة الزنا الثالثة بعد جريمة الشرك وجريمة القتل. ثم يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. كل هذا العذاب حتى يحمينا الله سبحانه وتعالى من هذه المصائب. هل عملية الإجهاض المتعمدة مجرمة بالقانون ولماذا؟ Yes, abortion is illegal here in Albania, also in some countries in Europe. Is allowed to take abortion, to do abortion. The woman is allowed to do abortion without giving any explanation, without giving any reason during the first 3 months of the pregnancy, before the fetus take a shape of a human being. في أيضا نقاش حول الإجهاض. في بعض الفئات الكنيسية مثلا تريد منع الإجهاض أو تخفيض الحرية، لكن أغلب المجتمع مع الحرية المفتوحة الآن في السويد. يعني الإجهاض يعني مسموح به في المجتمع السويدي، فطبعا يعني لكن عند المواطن السويدي بيبقى فيه إحساس قوي جدا، إحساس فطري بالاحتفاظ بالجنين. يعني في الغالب الأهل دايما بيقترحوا الإجهاض، لكن البنت بتقاوم كنوع برضه من أنواع، لأنها لسه 17 سنة، فلسه شخصيتها يعني النفسية لم تنضج بعد، فلسه في مرحلة رفض الوصاية من الآخرين. لكن إذا حصل إجهاض فبيحصل يعني مشاكل نفسية قوية جدا جدا. يعني في كتير جدا من البنات اللي يعني عالجتهم نفسيا نتيجة إنها يعني تقول أنا قتلت نفس. هل يعقل هذه الأرقام اللي ذكرناها المخيفة المذهلة لا أحد يتكلم عنها ولا أحد يلتفت للسبب الرئيسي لها وهي العلاقات المحرمة؟ هذه الإحصائية الآن والأرقام اللي أمامكم هي عبارة عن عمليات الإجهاض الآن في العالم تصعد بالرقم بالثانية. تخيلوا معي، اللي بيشوف يقدر يدخل على الموقع ويشوف الأرقام في تصاعد لعمليات الإجهاض. ألا تعتبر عمليات الإجهاض هي قتل لأطفال أبرياء؟ وتتعالج نفسيا من هذا النوع، وده معروف إنها يعني معروف إن بتبقى هي في مشاكل نفسية يعني قريبة من الاكتئاب بعد الإجهاض. نحن كمؤسسات إسلامية نعمل مع الشباب المسلم على الثقافة الإسلامية. ماذا يعني أن أكون أنا مسلما في علاقتي؟ دورنا يكون أنه واحد يكون عنده شخصية إسلامية قوية، معتز بطريقة حياته،
إن كان المجتمع مثلا منفتح في العلاقات الجنسية وأنت ما تريد مثلا علاقات جنسية مثل هذه، كيف تكون يعني عزيز في هذا؟ يعني عندي الاثنين واحد، البنت عندها 17 سنة والولد عنده 18 سنة وأب وأم، يعني عندهم طفل، يعني دول أصلا لسه ما يقدروش يعني يعيلوا أنفسهم، يعني فإزاي هيعيلوا طفلهم؟ يعني ففي مشاكل يعني نفسية واجتماعية قوية وقانونية قوية جدا جدا، لأن يعني فجأة بعد كده بتكتشف البنت إن الأب ده غير صالح، يعني تركها وراح لواحدة تانية. الأم العزباء، أعرف أن الكثير منكم لا يعرف هذا المصطلح خاصة في مجتمعاتنا، لأن هذا المصطلح منتشر في الغرب بشكل كبير جدا. الأم العزباء هي الأم التي تعيش مع الولد وهذا الولد ولد بصفة غير شرعية. تخيلوا معي هذه الدراسة في أمريكا، 40% من الولادات لأمهات غير متزوجات، 67% في آيسلندا من الولادات لأمهات غير متزوجات. لذلك الله سبحانه وتعالى حرم الزنا حتى لا تكون هذه المرأة سلعة وتسلب كرامتها. فاللهم لك الحمد على نعمة الإسلام. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. الإنسان هو الذي يريد الطريق الخطأ، ولكن الله سبحانه وتعالى أعلم مني ومنك بضرر هذه الفاحشة فحرمها علينا. الإنسان هو الذي يريد خلط الأنساب وانتشار الأمراض وتفكك المجتمع، ولكن الله سبحانه وتعالى هو الرحيم بعباده لا يرضى بذلك كله، فهو الذي قال: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أن يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.